بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله نهضر لكم على الحوزيه المغربيه في دقيقه. الحوزيه المغربيه هي الشجره الوحيده اللي قادره تعطيك 300 حتى 400 كيلو بكل سهوله واريحيه. الحوزيه المغربيه هي الشجره الوحيده اللي دابا حنا 20 في شهر 11 وما نطيحها حتى حبه في الارض. فوالا الحوزيه المغربيه هي الشجره الوحيده اللي الزيتون ديالها كيبقى خضر حتى النص ديال شهر 12 وهي خضر، هي كلها خضره كلها. والحوزيه المغربيه الشجره اللي خدامه لدوفاس، يعني الزيت الزيتون من اجود الزيوت في العالم يعني والطرقات ديال الزيتون. الحوزيه المغربيه الحمد لله من اجود اصناف الزيتون اللي كاينه. انا في عوض ما ندير البيشولي لونغدوك في لونغدوك يعني في فرنسا في المكان ديالها فين تغرست كاين السوايع البارده كل عام كتعطي، ولكن في المغرب الكليمه تقلبات، واحد الجو دافي، ما عندك كاين السوايع باردين، عام كتعطيك 100% وعام اخر ما كتعطيك. الحوزيه المغربيه راه كتعطيك عام 100% وعام اخر كتعطيك 80%. يعني حنا دابا تابعين غير يعني الفلاح كيتبع الربح، وراه الحوزيه ربحيا اكثر من البيشولي لونغدوك بجوج المرات. ما شاء الله ما شاء الله الرحمن، ما شاء الله الرحمن. انا بعدا من عشاق الحوزيه منين بديت في الحرفه الزيتون، وانا كنهضر على الحوزيه المغربيه لانها صنف يحترم. ولكن المشكل في الحوزيه المغربيه راه واحد المعلومه اخرى، راه صعيب تصيب يعني النقله مأصله. راه شحال من ديال الفلاحه خداو المناره وكيسحبوها حوزيه، لان ما تقدرش تفرق ما بين الحوزيه والمناره والبيشولي المغربيه في البيبينير. هنا فين كاين المشكل. اللهم يسر. الحمد لله.